يا صلاح وشاهد القدس التي حررتها يزهو بها الحاخام. نحن الأولى خبر المعارك قادة، أيراد منا السل والإرغام. جل المصاب وزادت الآلام، وعدت على أرض الهدى الأقوام. وتأخر الركب الكريم من الولا، وتنكب الإيمان والإسلام. وتكالبت وحوش الزمان على الذي في ظله تتزاحم الأقدام. يا ثالث الحرمين حرقك نكبة، فيها يزيد الجرح والإيلام. يا موطن الإسراء خصمك غادر، وسبيله التقاتيل والإجرام. إن يحرقوك ليس ذلك بدعة في دينهم، بل إنها الأحلام. حرب على الدين الحنيف، وإنها لطويلة ما طالت الأيام. أسفي على الأقصى وقد عبثت به نار العدو وقد علاه قتام. أسفي على الإسلام ينزف جرحه، والمسلمون عن الجهاد نيام. في كل أرض من ديار محمد ذل يراد وفرقة وخصام. يا من ركنت الحياة وطيبها، الذل في دين الحنيف حرام. والحق أبلج والحياة قصيرة، فعلى ما خوف إن أتاك حمام. من لم يمت بالسيف مات بغيره، ولكل نفس في الحياة مرام. أين الملايين الذين نعدهم، أو ليس فيهم فارس مقدام؟ بخلت علينا الوالدات بمثلهم، وأتى على آثارهم أقزام. قالوا السلام سبيلنا، يا ويحهم، أو يرجع الحق السليب سلام. كيف الحقوق تضيع من أصحابها، إن كان فيهم مبدأ وحسام؟ فلعل سفر المجد يفتح صفاحة، فيطل فجر مشرق وبسام.